The early bird catches the worm. early يعني مبكر او بدري يعني. worm اللي هي الدودة اللي بياكلها الطائر. الايديوم ده بقوله لو مثلا عندي اتنين راحوا انترفيو مثلا، والاولاني راح الاول وكان بدري وخلاص عمل انترفيو اتقبل. وخلاص جه التاني اللي هو ممكن يكون احسن منه مهنيا. قالوا له معلش احنا يعني خلاص اكتفينا مثلا وهنحطك على الويتنج ليست. فممكن بنقول الايديوم ده في الوقت ده. بالمصري ممكن نقول اللي سبق كل النبأ، مثلا يعني.